هذا السؤال الرابع تعرفوه أنتن خاصة النساء. ماذا تتوقع، هذا السؤال عام، ماذا تتوقع أن تقول فتاة لشاب لا تريد الارتباط به؟ شيلي ايدك، الضوء هنا، خلينا نشوف شو تتوقعين، ماذا تقول هذه الفتاة لشاب ما تريد ترتبط به بالزواج؟ أنا مخطوبة. أنا مخطوبة. نعم. أنا مخطوبة. مرتبطة أو مخطوبة.